ارواحوا نديروا ابن حلوة مهراس بذوق الليمون منعشه وبزاف بنينه، لازم تجربوها بعجينه تذوب ذوبان في الفم، وحشو فيه هذيك القروصيه المعتدلة، تحسوا صح راكم تاكلوا في délice بذوق الليمون. تحتاجوا 250 غرام مارغرين، وهنا عندي مارغرين ديما، نص كاس سكر ناعم، la vanille وزوج مغارف كبار زيت. نخلطوهم مليح، من بعد نزيد نص كاس نشا ونجمع بالفرينه حتى تولي عندي عجينه طرية. وفي هاد les moules تاع المهراس خيروا النوع اللي يعجبكم، شكلتهم كامل وثقبتهم بالفرشيطه ودخلتهم direct لل four يطيبوا على 180 درجه. دوكا نروحو نخدمو ganache الليمون. نتوما ضاعفوا المقادير. عندي عصير حبه قارص مصفى، ملعقة كبيرة سكر وملعقه كبيرة جلوكوز. نسخنهم فوق النار ونجيب 150 غرام شيكولا بيضاء نذوبها باش هكذا تساعدني في الخدمة ونخلط المكونات وراح يذوبوا بكل سهولة. من بعد نزيد عليهم زوج مغارف كبار مارغرين ديما اللي راح تخلي الغاناج يزيد في البنه، عطر الليمون، غطيوه وحطوه في الثلاجة يحكم روحه. هنا كريمة الليمون ما فيهاش البيض، عندي كاس غير ربع عصير ليمون مصفى، كاس غير ربع ماء، 3 مغارف كبار سكر وعطر الليمون، و3 مغارف كبار نشا ماشي معمرين بزاف. نحركهم بارد في بارد ونديرهم فوق النار ونقعد نحرك حتى تولي بهذا القوام. وشوفوا لي هنا النتيجة والغاناش كيفاش يخرج لكم، ما راحش يذوب من بعد ما تخافوش. نحشي الطبقة الاولى بكريمه الليمون، من بعد ندير غاناج الليمون بهذه الطريقة وزينوهم بواش حبيتو. هنا عندي faux pistache، اذا عندكم ال pistache ديرو، وهكذا تكونوا كملتوا. جربوها للعيد ما راحش تندموا عليها.